متابعين صفحة وصلاكس، معكم سامع كريم مدير الصفحة. جيت ان شاء الله اليوم غنوريكم واحد الطلب اخر من عند واحد ال client خدم عندنا القناة ديال اليوتيوب، مفعلة الشروط، يعني محققة الشروط كاملين، مقبولة يعني في المراجعة بكلشي ليها. يعني غنوريكم دابا étape par étape كيفاش كنصيفطوا l'invitation لل client ديالنا، كيفاش كنحولوا القناة من الملكية ديالنا للملكيه ديالو هو، وكيفاش غتولي القناة عنده وكاع الاجراءات ان شاء الله. فخليكم، انا نقلب الكاميرا. المهم الاخوان، بعجاله، يعني قبل ما ندوزكم ان شاء الله نوريكم كاع les steps كيفاش كيدوزو ديال الطلب ديالنا مع les clients اللي كيخدموا عندنا القنوات. فبوستلاكس هذه ال page ديالنا officielle، يعني الحذر من النصب ولا شي حاجة بحال هكا. Alors la page ديالنا vérifiée. كاينه page اخرى اللي هي بوستلاكس.officiel، وكاين هاد ال page اللي فيها بوستلاكس double triple huit. هذا هو اللي كاين. المهم دابا ندوزو ان شاء الله هنايا. بالنسبة للزبون ديالنا راه عطانا الايميل، يعني اللي غادي نصيفطو فيه، اللي غنحولو فيه القناة من الملكية ديالنا الملكية ديالو. صيفطنا لي invitation، you received an invitation. نديرو مباشرة accepter l'invitation. غنحاولوا نخبيو شي حوايج، نديرو accepter هنايا يعني باش نشوفو. Alors دابا حنا ولينا دابا owner كيف ما كتشوفوا، يعني déjà acceptينا l'invitation. غنمشيو دابا نيشان اليوتيوب، غادي نمشيو ل youtube.ma.com عفوا. غادي نمشيو لهنايا كيف ما كتشوفوا، غادي نوركو على راس القناة هنايا، غادي نمشيو ل switch account باش نشوفوا القنوات. غنلقاو القناة، يعني ها هي تajoutات اللي دوزنا لل client ديالنا. غنوركو على القناة باش نتاكدوا من انها فعلا قناة مفعله الشروط، محققة الشروط، كلشي هو هذاك. Alors هادشي كامل قدام عينيكم. نديرو refresh مباشرة باش تشوفوا كلشي. دائما بوستلاكس رقم واحد والباقي تقليد. الله يسهل على الجميع، ولكن الانسان يكون كيخدم يعني بالنية ديالو. Alors غنديرو view your channel باش تشوفوا القناة عامه. Alors هذه هي القناه، بلا ما نحتاجو نبينو شنو فيها والى اخره. غنمشيو دابا ل Creator Studio مباشرة باش نشوفوا واش مفعله الشروط، مقبولة في اليوتيوب monetization، يعني في الشراكة مع يوتيوب. هانتوما كتشوفوا كلشي. غنديرو واحد step verification ونرجع لكم زربه. نطلبوا دابا من الزبونه انها تvérifier من عندها، من التليفون ديالها. دابا نيت في الواتساب حنا كنتواصلوا معاها كيف ما كتشوفوا. من بعد الاخوان vérification، غادي نرجعوا دابا ان شاء الله. كانت خاصنا واحد vérification ديال نمرة التليفون، داكشي بسيط ماشي شي حاجه. نديرو YouTube Studio. Alors YouTube Studio غنمشيو مباشره، هذه هي la chaîne، نمشيو ل earn يعني الربح. كيف ما كتشوفوا you are YouTube partner، la chaîne مفعله، كلشي مقادو هذاك. غيبقى غير نبدلو ال AdSense بال AdSense ديالها ويكون كلشي هو داك ناضي. Bien sûr غنمشيو لل analytics كذلك باش نشوفو الشروط واش déjà محققين، باش تشوفو، يعني ماشي تشوفو غير you are YouTube partner صافي، راه داكشي ماشي هو كلشي. كيف ما كتشوفوا هنا 1333 subscriber، كذلك 4000 ساعه، كلشي محقق. يلا محققة la chaîne مراجعه، يلا محققة الشروط ومدفوعه المراجعة ومقبوله. كتاخد la chaîne موجودة من A ل Z، ما يبقى خاصك مورا والو. مباشرة كتشد كتبدا خدام، حاط فيديوهات، تبدا خدام وتربح من الاعلانات على الفيديوهات ديالك. يو بوست لاكس كيف ديما، يعني الرقم واحد والباقي تقليد، بشهادة الزبناء ديالنا. خاصك اي حاجة مرحبا، تواصل معايا، ان شاء الله نوفر لك احسن الخدمات، احسن ال service. وحنا ما كنديروش غير ال service، كنديرو ال service و après service، يعني من بعد خاصك شي حاجه، شي معلومه، على الراس والعين، ما كنبخلوش بها. هادشي هو باش حنايا الرقم واحد في المغرب وفايتين بزاف الناس، بفضل الله تعالى وبفضل ديال الثقة ديالكم. كان معكم مسامع كريم مدير الصفحه، الى اللقاء.